مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تمام. هلا فيكم قناتي. اليوم الفيديو واخيرا رجعت لكم. طبعا انا ما رجعت لكم هاي المره، يعني طولت في رجعت، يعني طولت وانتم ما شايفيني، مو شايفيني، ما بعرف ليه بدأت أكتب. المهم طولت وانتم شايفيني كتير، فآسف. هذا الفيديو الثاني لإلي. اوكي، وهذا الفيديو الثاني لإلي، وبتمنى تحبوه. طبعا ما راح يطول كثير، الله اعلم. اوكي، الفيديو راح يكون، اسف على صوت اخي الصغير بس مو مهم. الفيديو راح يكون تجرب هاي الحلوة حلوة. اوكي، هيك شكلها حامضة كمان. من هون وجه سمايل بس عم ببكي من الطعمة. اوكي، طبعا ما في خط مفهوم من مرة لأنه صغير، بس ماني فاهمة ولا شيء إلا كلمة قمي، لأنه أكبر شيء من هون قمي وأبصر إيش. أوكي، يلا نبدأ. ابدأ. نظرة. أول شيء إنه طعمة ليمون، ملح ليمون، هيك إشي. بكون فيها شيء أبيض، هو هذا الإشي الحامض، بس بعدين يوم ما تعضيها بتكون علكة هيك. ايوه، ما بتكون حامضة، إنه يوم ما تعضيها ما بتكون حامضة، بس أول ما تحطيها بتمك بتكون كتير حموضة. هي علكة، بتكون علكة بيبيعوها أكتر من قطعة، موجودة هون بسكة. أوكي، وبس كان فيديو اليوم. إن شاء الله تكونوا حبيتوه. لا تنسوا تعملوا لايك، شير، سبسكرايب، تضغطوا على زر اللايك الموجود تحت، وتكتبوا بخانة التعليقات يعني أي تعليق، المهم أعرف من أنتو. وبس، باي. عطشت.